السلام عليكم. انا المحامي ديالكم وراني مغربي بحالكم. تعتقد استاذ. وولد بلادكم، وغادي ندافع عليكم احسن دفاع. والله استاذ الا ربي حنا تيبغينا وجابك لينا. شوف استاذ، اقسم لك بالله خويا لا مظلومين، راه ما دايرين لا بيدينا ولا برجلينا، كاينه ولا لا الدراري؟ هانتوما شوفوا، سينيو لي هاد الورقة هادي وما يكون ما عدا الخير. انا نسيني لكم استاذ. بلاتي بلاتي، شوف استاذ، اللي قلتيها لينا غادي نديروها. الا قلتي لينا سنيو غادي نسنيو، ولكن يا استاذ غير الا جات على خاطرك، نبغيو نعرفوا حنا علاش غادي نسنيو. غادي تسنيو على الاعترافات ديالكم. قلتي شي حاجه؟ قلتي مع شي واحد من اش من اعترافات الشريف؟ حتى واحد ما اعترف بينا بحتى شي حاجه. وبلاتي، شاد المحامي ما عنده حتى ال dossier ديالنا، باغي يدافع علينا، شادشي؟ حسب الاعترافات ديالكم نتوما جواسيس الامريكان. هذا جواسيس ديال الامريكان، شحال فيها ديال الحبس؟ باش انا عندي هادشي ديال الشرع وديال القانون. Excuse me، شنو سميتك انت؟ السي محمد. انا واش ال manager ديال الاخوان، ما كاينش حتى شي طريقه في القانون ولا شي ثغره من ندخلوا ونخرجوا ولا تعبان متبغى؟ حنا ما درنا والو، حنا ما شلنا لا قضية تحقيق، ما سلخونا شرطه قضائيه. منين انتم جبتوا هاد الاعترافات؟ لا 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 لا، حاشا، المسألة ما فيها لا شرطة قضائية لا قضية تحقيق. انتم معفيين من هذه المسائل هذه كلها، هي معفيين منها، حتى الضرب ما انتم معفيين منه. انتم محكومين. احنا باش محكومين؟ بالإعدام، وما يكون ما عدا الخير. اعطيني ذاك القانون ديال البلاد ديالكم، شوف. انا القانون. كل نفس ذائقة الموت. الفصل الأول: كل مخالفة كانت صغيرة أو كبيرة تخل بالنظام العام جزاؤها الإعدام شنقا حتى الموت أو رميا بالرصاص حسب خيار المدان. بعدنا عندنا le choix هنا في هاد الفصل الثاني: انعدام ظروف التخفيف. الفصل الثالث: هادي غنقولها لكم بالدارجة: إلا قتلناكم غلط سمحوا لنا. صافي استاذ، شوف ما ربنا يكون نقص شي ستر. هذا هو القانون ديال هاد البلاد، والموت راه علينا حق. سينوا لي هاد الورقة هادي باش حتى انا ناخذ الخلص.